اريد. ايش تطبين بالغميج؟ ولك قابل كنت اسبح بالشط، روح جيب لي البخاخ راح اموت. لا تخافين ما تموتين. ايش مدريك ما اموت؟ الله ياخذ بس الزين. جا شلون اخذ جدك؟ امشي ولك امشي راح يقتلني. منو جدي؟ لا جدك انت قتلته، ولك الرب راح يقتلني. امشي جيب لي البخاخ. تستاهلين. اكو واحد يلعب طوبة بهالمطار صايرة لك جواهر براسي. اي الله يرحمه، شلون كان تكيسره بنادي الادباء؟ ولك الجواهر شاعر يا المصخم. وانا وين لاعبه طوبة؟ هو انا جوارين ما لابسه النوبة العب طوبة؟ هسه ايش تردين؟ امشي ولك امشي جيب لي البخاخ. خليني اجيب لك حمص والله اطيب. حمص شنو قابل بلاعيمي؟ ولك انت اثول. لا حشاك. روح جيب لي البخاخ. راح كافي بيبي اسوي هنا، راح اروح اجيب لك اياه واجي. هذا جبت البخاخ. هاك. ولك هذا البخاخ اللي جبت لي اياه؟ ايه. والله ما تحدد لي بيه زلفة قبل لا اروح لجدك. ولك اقول لك مختنقه تجيب لي هذا. اخ بيبي بيبي شوف طلعت متواعدة ويا جدي، هسه يجون يقولون غيث الكتلها. دخل اروح اسوي روحي نايم. غيث غيث امك وين؟ شنو ما اسمع؟ شيل ثني طبعا ما تسمع. امك وين؟ عافتني امي بساعة راحت لأهلها، ما عندي صاحب زين. هم دايم. الله يطيح حظك، يعني امك راحت لأهلها؟ إيه. وبس انت هنا؟ إيه. والله هسه هذا شلون افهمه الاثول؟ حبيبي روح جيب لي حبايه السكر لان سكري صاعد. ايه طبعا يصعد من ورا الجدار 24 ساعة تنبس. لك بابا يا جقاير، هو انا انت شارب لي جقاره بحياتي؟ روح جيب لي حبايه السكر يلا. إيه كل اكله تحطها قدامك تترسها ملح. استغفر الله العظيم، هو الملح شو له علاقة بالسكر؟ ولك الملح يصعد الضغط مو السكر. روح. شوف هاي من ورا الصياح صعد عندك السكر، هسه اهدى وقل ايش بيه. استغفر الله العظيم، 100 مرة قلت لك ايش بيه. جاي اقول لك عندي سكر صاعد، روح جيب لي حبايه السكر. فهمني ايش بيه. استغفر الله العظيم، جاي اقول لك سكر صاعد، روح جيب لي الحبايه مال السكر. حبيبي ابوس ايدك قوم. حبايه الكبرى تعيشك عالم حاطه حمايات هالكثر وتموت. هسه انت ايش عليك؟ قوم جيب لي الحبايه سكرها. اخي ما سكر موتنا سكري. جدو جدو شوف ماتوا ما قال ايش بيه.